امام الاتحاد، وايضا مباراه اخرى في ملعب المنزه الكلاسيكو بين النادي الافريقي والنجم الرياضي الساحلي. امامكم ملاعبيه على ارضيه الميدان، والترجي بتغييرات العاده لمعين الشعباني. التورنوفر بالنسبه لمدرب الترجي، اكيد الاستحقاقات القاريه للترجي تخلي مدرب الفريق يجري بعض التغييرات. مرة أخرى حمد الهوني للمباراة الثانية على التوالي موجود في التشكيلة الأساسية بعد مباراة الجولة الثانية دور مجموعات كأس رابطة الأفريقية أمام بلاتينيوم من الزيمبابوي. أيضا دخول الطيب المزياني للتشكيلة الأساسية، يعود بعد مباراة الديربي، يعود للتشكيلة الأساسية. هبل مباركي اللاعب السابق للنادي البنزرتي أيضا يرجع للتشكيلة الأساسية، وأيضا حسين الربيع ياخذ مكانه على الشيرة اليسار مع بقاء فرانكوم البليلي والبدري على بنك البدلاء. أيضا بعض التحويرات بالنسبة لمنتصر لوحيشي، أكيد حوار إن شاء الله يكون مشوق مثير. بعد شفنا الفرجة والإثارة في المدرجات، إن شاء الله الفرجة التشويق في الميدان. هذا هو طاقم تحكيم المباراة، الحكم المصري جهاد جيشة، بالإضافة لمحمد معروف حكم مباراة الكلاسيكو في ملعب المنزه. هو بداية المباراة، البداية للترجي الرياضي التونسي. الثواني الأولى تمام والكمال من أحباء سي بي يحضرون هذه المباراة. 6000 اقتطعوا التذاكر و1000 مشترك. مرفوعة الكرة في المباشر، وقع فوق المرمى، فوق العارضة الكرة مرت. كيفية التفاهم والانسجام في مثل هذه الكرات. كرة ملعوبة يسارية على القائم الثاني، سهلة لخميس الثامري في الثمانينات والسبعينات والستينات. النادي الرياضي الملعب التاريخي، هذه كرة ملعوبة ابراهيم وترى يخسر الكونترول، لكن التصويبة كانت سهلة خفيفة من عبد الحليم الدراجي بطبيعة الحال. الثاني في الجدول، كرة من حمد الهوني، يتعلق خميس الثامري الليبي. هذا الشيء من حمد الهوني المتألق في المباراة الأولى من بلاتينيوم. غياب عن المنافسة الرسمية، هل لها تأثير سلبي أم لا؟ وهذه كرة للطيب المزياني، ومرة أخرى جاهز خميس الثامري، خاصة يعني في غياب المنافسات الرسمية وأمام منافس كومبيتيتيف جاهز بدنيا. الترجي في هذه الفترة من 12 ديسمبر تاريخ آخر مباراة. مرة أخرى الكنترول ممتاز من فادي بن شوق، تصويبة الله، روعة كانت التسديدة والامتياز مرة أخرى لرامي الجريدي من جديد. ما زالت الكرة الأجمل خطورة على دفاع الترجي رامي الجريدي. اليوم هي مباراة الحراس، مباراة خموس خميس الثامري ورامي الجريدي راميريز بامتياز مع بداية المباراة في أول ربع ساعة. مشاهدينا متابعينا الكرام على قنوات الكأس الرياضية، يعني استبسال كبير، تصديات جميلة، 40 بطاقة صفراء. تعود الكرة مرة أخرى خطيرة، حمدو جول حمد الهوني يردد أنا غادي أنا هوني. حمد الهوني أمام دفاع البنزرتي، ما صمدوا بهذه الكرة من أول المشوار. برهن على الزاد اللي عنده الاسيست في مباراة اليوم، ومن يسجل، من يهدف، من يقول أنا موجود، أنا أسجل. طه ياسين الخنيسي، تنتقد ولا تنتقد، يبقى حاليا في تونس المهاجم نمبر 1 طه ياسين الخنيسي. بعد كرة ممتازة من إيهاب المباركي، ارتباك في دفاع البنزرتي، ياخذها حمد الهوني بلمسها فنية ممتازة رائعة على مستوى الاسيست. الهوني في التمهيد والخنيسي في التجسيد. واصل للعمل الجيد لمنتصر لوحيشي بعد ختام كان ذهبي مع جلال القادري، 5 انتصارات متتالية، وهذه كرة من ركنية لكن بعيدة. 33 من زمن هذا الشوط الأول. هذه كرة ملعوبة والرأسية من الصديق المجري. تعود مرة أخرى سعد بقير بمبدأ السلامة والأمان. ثوادي كرة طيب مرة أخرى، طيب المزياني، الطيب كرة سعد بقير طيب يسارية، وخميس الثامري متفطن. خميس الثامري تركيز كبير لهذا الحارس، صد كامل لهجمات الترجي. وهذه كرة ملعوبة أخيرة لإيهاب المباركي، كرة ثابتة تعود للنادي البنزرتي. بلال السعيداني وعبد الحليم الدراجي
يصوب عبد الحليم، يحاول أن يعزف لحن جديد هذه المرة كروي وليس فني وموسيقي. جابت الهدف الاول. هذه كره اخرى ملعوبه من ايهاب المباركي على اليمين. ايهاب ممتازه اللمسه. ايهاب بالكعب. الخنيسي ثلاثيه البقير يصوب تضرب في المجري. تعود مره اخرى رفع عن نسق البنزرتي لكن كل مره يصطدم بدفاع ترجي عالي. هذه كره خطيره من الخنيسي حاول يهرب ياسين يتراجع. كره تمهيد الى الصديق المجري. شوط اول كان شوط الحراس. كره من عبد الحليم الدراجي يرفع التويره والطرا جول. الله الفيل الايفواري يفعلها يعيدها رأسية لا تصد لا ترد. يغالط بها راميريز بامتياز بكرة كانت على المقاس. حبهم السيابي دنيتهم النادي البنزرتي. سيناريو جديد في مباراة القمة بين المكشخة والبنزرتي بهدف التعادل. ابراهيم وترى إبرة بكرة كانت ممتازة من عبد الحليم الدراجي. رأسية وترى يحط كرة في الشبكة في الفيليه. يسعد أعلى من نفوسي كوليبالي. خطأ على مستوى الرقابة. المحاصرة دراجي شو بنزرتي يشعل المدرجات ويعطي رونق آخر لهذه المباراة تحت المطر. البنزرتي يسجل يصنع الخطر. ضربات الجزاء سعد بقير في التنفيذ يرفع الكرة وشكون يحطها بالراس يخرجها وسام بوسنينة. ترجع امام البدري يخرج دفاع النادي الرياضي البنزرتي مرة اخرى من جديد. لمسة من لمسات همسات كرات الترجي. تصويبة تسديدة كانت قوية. التسديدة لطيب المزياني يصوب ويسدد ويحاول ان يباغت خميس الثامري. تالي السنغالي توج معاه كي كاس الرابطه السنغاليه 2012. هذه كره خطيره للترجي ملعوبه. محاوله خطيره على دفاع البنزرتيه في برانس إيبارا دون نسيان يوسف فامبينغا. كرة ملعوبة ترجية التوزيع المطالبة بالبيلانتي. التعود كرة خطيرة كانت من جديد نسخة 2018 2019. هذه الكرة واليد يعني تشوف في حالة طبيعية موجودة. لا وجود لركلة جزاء إلى حد الآن في تونس. ثم عمل تجربة قصيرة مع الاتحاد المنستيري 2017 نادي حمام الأنف قبل التوقيع للنادي الرياضي البنزرتي. كوريا الربيع يلعب كرة تاع الخنيسي بلالي او شعلالي. هذه الكرة تعود مرة أخرى. دفاع البنزرتي يعاني في هذه اللحظات وهذه كرة مباغتة كانت من شمس الدين الذوادي. كاد يباغت خميس الثامري. مباراة تغيرت حتى بعد تعادل الأمتار بغزارة لكن لم تتأثر أرضية الميدان. هذا المميز في وقت الآن في البطولة التونسية أصبحنا نتحدث عن البنية التحتية كل المفاهيم والموازين في كرة القدم التونسية. هذه كرة من الخنيسي صوب. كرة تعود للركنية. ممكن النادي البنزرتي ترجع مرة أخرى من جديد. هجمة ترجية البلالي يتلاعب يتراقص. جول الخنيسي ياسين من غيره. رأسية القناص رأسية الهداف رأسية الرجل الذي لا يملك إلا أن يسجل أن يباغت أن يهدف. طه ياسين الخنيسي عنوان واحد. طريقه للشباك طريقه للمرمى. هو مولود في قلب المرمى في مناطق الجزاء. طه ياسين الخنيسي رائعة التصويبة الراسية وممتازة الرفعة كانت من البلايلي. يا فنان يا رائع يا موهوب. الخنيسي بسهولة يحط كرة في الشبكة. هدف ثاني للترجي. الترجي فيه خطورة 3-2 بدري بلايلي يوسف شد كرة أكثر من اللازم. يطنب في احتكار اللعب. حباسي زيادة العددية من يكن جول. ماذا فعل البلايلي بالترجي؟
الترجي؟ ماذا فعل البليلي بالمكشخة؟ ماذا فعل يوسف؟ فعل ما فعل علي سيسي، يلهب المدرجات، يشعل بنزرت، يعدل الكفة. علي سيسي الرجل بنزرت يفتك الزعامة، يفتك النمبر وان من الخنيسي. عليو شوف البلايلي يا بلايلي يا يوسف، هذه هي ضريبة اللعب الفردي. ياكن اسيست ممتازة. عليو على القائم الثاني، عليو برابع اهدافه يعود لصدارة هدافية البنزرتي. محمد عادل الترجي الافريقي، محمد امين عمر المكشخة ليتوال، محمد جهاد قريشة البنزرتي الترجي، ومحمد معروف الافريقي. مرة اخرى كرة وهجمة الترجي من جديد، تعود الى انيس البدري، بدري الخنيسي المحاولة الرفع على الكرة، وحبيب ياكن يبعد الخط. عثمان يترقب، عثمان ينتظر، عثمان يسقط، عثمان كرة تصل للحباسي، متسلل عثمان السعيدي في قرار المساعد الاول. اخر كرة من رانيا الجريدي يرفعها طويلة، وفي ذات اللحظة الحكم المصري الدولي جهاد قريشة يعلن عن نهاية هذا الحوار بالتعادل بهدفين